السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن صحة وبأحسن حال. ورجعت لكم فيديو جديد ووصفة جديدة، وهي وصفة اللحم مع البامية أو البامية مع اللحم. نشوف الفيديو للنهاية ونتبع الطريقة والمقادير. بسم الله نبدأ. في وعاء ماء، ملعقة يعني فيه ماء أكثر من النص يعني بقلي، وأضفنا فيه ورقة غار ونصف كيلو من اللحم متن. المتن هذا يعني غنم، لحم غنم. خلوا لما يغلي، وهذه الزفارة أو الفوم الذي على الماء تطلع، لازم إن إحنا نشيلها ونبعدها من الماء ونصفي اللحم منه. لأنه إذا ما بعد يعني شلناها منه كون طعم اللحم مش حالي ومش تمام المرة. بس بعد ما صفينا اللحم من الزفارة نضيف البهارات. أضفت ملعقة ونص من كزبرة الناشفة المطحونة، وملعقة كمون، وملعقة فلفل أسود، مع الفلفل الأبيض، وملعقة من الفلفل الأحمر المطحون، وملعقة كركم. نخلطهم مع بعض وتكون النار متوسطة تحت القدر. ونضيف أيضا ملعقة كبيرة من الثوم والزنجبيل المهروس. نخلطهم مع بعض ونفضي الوعاء ونترك حتى ينضج اللحم. في بعض اللحم يأخذ ساعة، في بعض اللحم يأخذ ساعة ونص، على حسب نوعية اللحم. يعني إذا كان خصوصا اللحم كبير. هنا بعد ما نضج معنا أضفنا حبتين من الطماطم المقطعة، ونغطي القدر. هنا يكون معانا اللحم ناضج. نخفف النار إلى أقل من المتوسط، يعني تكون النار واطية. في وعاء ثاني أخذنا حوالي كوب من الزيت سخنا، أضفنا له هذه حبتين من البصل المتوسط مقطع بهذا الطريقة، ونقلبهم نقلبهم حتى أنهم يذوبوا معنا البصل. بس ذوبة، ما نتركش لما البصل يأخذ اللون البني أو الذهبي. احنا ما نحتاج في الطبخة هذه إنه يكون البصل مذاب. مع أيضا الاستمرار لتحريك البصل على نار متوسطة أكيد، لأن إذا كانت النار مرتفعة يحرق علينا البصل. بس بهذه الطريقة يأخذ البصل يعني حوالي 5 دقائق إلى 7 دقائق، إذا خصوصا كانت النار يعني واطية تحت الوعاء. نأخذ البصل بعد ما ذاب معنا هذه النتيجة التي احنا نحتاجها، ونضيفه على اللحم. نضيف كل البصل الذي ذوبنا أو الذي قلينا. هنا طبعا النار تحت القدر خفيفة جدا، حتى أنه بس يذوب معنا الخضار الطماطم والبصل في نفس الزيت الذي قلينا فيه، والبصل نقلي فيه البامية. أنا حوالي نص كيلو من البامية الخضراء. نحركها ونستمر في تحريكها ونقليها. نقلي البامية من 5 إلى 7 دقائق حتى تبدأ تدينا اللون الأصفر، بعدين نقوم بتصفيتها. نخليها لما تبدأ تأخذ معانا اللون الأصفر هذا، ونصفيها من الزيت ونضيفها على اللحم. بعد ما صفينا البامية من الزيت، نصفيها تمام من الزيت ونضيفها على اللحم، وبعدين نحرك كل المكونات مع بعض. طبعا للآن احنا ما أضفنا الملح، بس نحرك دحين المكونات مع بعض. الملح يكون في آخر الشيء. إذا حابين أنتم تطبخوا اللحمة مثلا 5 دقائق، اللحمة أيضا مع البامية 5 دقائق،
أيضا على ما أنتم تحبوا، بس هذه هي النتيجة. البامية ناضج معانا تكون جاهز. بس هنا أخذت أنا ملعقة كبيرة من الزيت، نفس الزيت الذي قلينا فيه البصل والبامية، وخليناها يعني دقيقتين تنطبخ. بس نحركهم، وعندما نحركهم بس ننتبه إن البامية ما تنهري معانا أو تتفكك علينا. هنا معانا الطبخة جاهز. نضيف له في الأخير الملح حسب الرغبة، لأن احنا ما أضفناش الملح من البداية، لأنه إذا أضفنا الملح من البداية اللحم يأخذ وقت أطول حتى إنه ينضج. بس أضفت ملعقة صغيرة من الملح ونحركهم مع بعض. حرك كل المكونات، يكون هذا تقريبا الطبخة معانا جاهز. طبعا المقادير تختلف حسب عدد أفراد الأسرة. إذا حابين أنتم يعني أفراد الأسرة زيادة تزيدوا المقادير. وفي الأخير نزين بأي اللي تحبوا. أنا أضفت هنا كزبرة مفرومة، تحبين تضيفوا الفلفل الأخضر المقطع أو المطروش تضيفه. بس هو يغرف يقدم يعني ساخن ويأكل أيضا في وجبة الغداء وفي وجبة العشاء. وأتمنى أن أنتم تستفيدوا من الفيديو ومن الوصفة وتجربوها وتقولوا رأيكم في الكومنتات، وما تبخلوا علي باللايكات في الفيديو وأيضا في الكومنتات حتى أحس بالتفاعل منكم. واللي مش مشترك يشترك ويشرفنا في قناتنا، وانتظروني في فيديو جديد ووصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.